عسلامة يا جماعة، جيتكم اليوم بوصفة mille-feuille professionnelle كيما يتباع في أفخم المحلات وحتى أبن. حاجة بنينة وتعمل الكيف، باش نشاركها معكم من الأول للآخر، من ال pâte feuilletée للكريمة. أول حاجة باش نبدا بال pâte feuilletée. خديت 500 جرام تاع فرينة، حطيت لها 20 جرام سكر و20 جرام ملح، حطيت كيف كيف 100 مليلتر متاع زيت نباتي و220 جرام تاع ماء يكون من السبالة، يعني ماء بارد، ونعجنوا كل شيء مع بعض حتى نتحصلوا على pâte طرية. ومن بعد باش ناخذ 350 جرام margarine spéciale متاع pâte feuilletée، نسبطوها شوية بالقلقال، وبعد نرجعوا لل pâte نحلوها، نحطوا في وسط هاك المارغرين اللي صبتناها ونسكروا عليها، وبعد نحلوها بالطريقة هذيك. ومن بعد نثنيها tour double، يعني على 4. نعود كيف نحلها ونعملها مرة أخرى ثانية tour double، ونعاود نحلها، ومرة هذية باش نعملها tour simple، ونعاود نحلها ونعملها كيف كيف مرة أخرى tour simple، يعني زوز tour double وزوز tour simple. ومن بعد قسمت على اثنين، وكل جزء باش نحلو، ومن بعد باش نحطها فوق الصينية هذيك في الظهر بتاعها. صينية استعملتها 50 على 50، نقبتها بال pique-pâte بالطريقة هذيك، نقبوها بالقدا، ومن بعد نطيبوها على 180. كل واحدة شدتني ساعة غير ربع، معناها تطيب باش تجيب مليح يعني. طب باش نحضروا ال crème pâtissière. خديت إترا حليب حطيتها على النار تسخر، خديت 200 جرام تاع سكر و120 جرام تاع poudre crème، ضفت لهم زوز ساشيات نتاع سكر vanillé، نخلطهم شوية ببعضهم، وبعد نضيف لهم شوية من الحليب هذاك من بعد ما دفى ونكملوا نخلطوا. ومن بعد الحليب كي يوصل درجه الغليان نضيفوا له الخليط نتاع ال poudre crème والسكر، ومن بعد باش نحط له شوية زبدة من الفوق في الوجه نتاعو. ومن بعد ما برد باش نركضوه على ال crème pâtissière ونضيفوا لها 150 جرام تاع زبدة تكون pommade، ونركضوهم حتى نتحصلوا على كريمة تشبه للموسلين. ومن بعد في الورقتين نتاعي نتاع الملفيه باش نقص منهم ربع، باش نستعملهم كورقه ثالثه. وخذيت الورقة الاولانية حطيت فوقها الكريمه، وبعد خذيت كل الارباع هذوك باش نحط كيف كيف فوقهم الكريمه، وزعها على كبر الملفي ولا كبر ال pâte feuilletée. وبعد كيف كيف حطيت الورقة الثالثة باش ننزل عليها بالطبق باش نتحصلوا على ملفي يكون مستوي يعني. وبعد حرقت شوية سكر، تحصلنا يعني عليه على كراميل تكون غامقه، وضفت 300 جرام تاع فوندون، تلقاوه يتباع عند وين يبيعوا مستلزمات الحلويات، وذوبته مليح، وبعد حطيته فوق الملفاي في الوجه يعني من الفوق. وخذيت cône وعبيته بالشوكولاته ذايبه وقديته زيكزاك من الفوق، يعني فوق الفوندون، وقديته ماشية وجاية بال cure-dent باش نتحصلوا على الزينة متاع الملفاي الاصليه. ومن بعد ما شاح وشدت روحها وشد روحه يعني الفوندون، قصيته morceau ات. تبارك الله، ال quantité اللي عملتها طيحت 16 كعبه متاع ملفاي.